نتشرف كثير باش نكون في الوقفة هذه في مصنع شركة تابوك. ثم مشكورين على المجهودات اللي قايمين بهم. أول ملاحظة، صحوا لي الخريطة. الخريطة لازم تتصلح بسرعة. راكم في الجزائر وموقف الجزائر انتم تعرفوه مقابل ما بين المغرب والصحراء، مع الصحراء الغربية. Rapidement, il faut plus présenter ce type de carte. هذه واحدة. ثانيا يعني.